Bonjour البنات، وش راكم؟ J'espère تكونوا كل bien وتكونوا لاباس. اليوم جيتكم فيديو جديدة اللي رايحين تعقبوا فيها نهار معايا entre الدار والبرا وحوايج ياسر رايحة نديرهم. حندير glow up، حندير حوايج ياسر. J'espère ان الفيديو هديه تعجبكم وتشتركوا في القناة اذا كنتوا اول مرة تشوفوها، وخلينا نبداو. المهم هنا كنت البرا، كنت ندور شوية وكانوا عندي حوايج ياسر حابة نشريهم، cosmétique وهكا. حنعد لكم في فيديوهات الجاية وش شريت. خرجت مع صاحبتي من بعد تغدينا وكلش. في ال cosmétique شريت شوية حوايج كيما هكا، وشريت شوية قش على خاطر في saison هادية كانوا ناقصيني، كان ناقصني ترانج، كان ناقصني خمار. المهم شريتهم. دوك فيديو جاية ولا اللي وراها كانت فكرت نعمل لكم مشترياتي. وهنا راني قاعدة نونطريني في الدار الايامات هادية، musculation وهكا شويه. حطيت الحوايج وبديت قاعدة نوجد فيهم، ومهم اونطرينيت très bien pendant هكاك واحد نص ساعة ولا. انا نتبع بال PC ب les vidéos اللي عندي parce que ما نحبش نخدم هكاك عنيا، نحب نتبع coach وهي تقيديني. L'essentiel هو l'entraînement en général يبدل لك ال mood، parce que ال sport عبالنا ب l'efficacité تاعو على ال moral تاعنا وكيفاه ينحي طاقة سلبية ويخليك ديما ناشطة وهكا. C'est pour ça انا j'essaie toujours اني ندخل اليامات اللي عندي يعني ندير فيهم sport. من بعد هنا نروح directement باه نعمل واحد ال toner لشعري به مغذي هكا، فيه الكركديه وفيه زراعة الكتان وفيه تاني قشور الرمان، وفيها الرند. وش درت لهم انا؟ الرند اللي هو اوراق الغار، وفيه اكليل الجبل. Voilà هذه هي. المهم انا وش درت لهم؟ حكمت كمية كاس تقريبا تاع ما حطيته يغلي très bien، ومن بعد رحت باه نحط هذوما المكونات معاه ونخليه يغلي شوية برك ونغطي عليه، يعني باه ما يهربوش الغازات تاعو، على خاطر ديما يهربوا تروح الفوائد معاهم. وكملاحظة بركة، الكركدية راهي تمد شوية لون للشعر، تسمى لون هكا رايح لل grenat. على ديك الناس اللي ما يحبوش ولا دايرين صبغة في شعرهم ايفيتيوها. بصح الوصفة هذه en général فيها فوائد ياسر لتغذية بصيلات الشعر، تسمى les racines رايحة تغذيهم وتنقص من التلف والتساقط تاع الشعر، وتقوي يعني في الوتيرة تاع النمو تاعو يولي طوال ليه ليه وهكا. وتعالج الفروة الراس للناس اللي عندهم مشاكل في فروة الراس تاعهم، تعالجها لهم وتحفز انتاج الكيراتين اللي هو من المواد المهمة في يعني باش تخلي الشعر يتعالج. انا بعد ما خليتها بردت وكلش صفيتها وحطيتها في هذا البخاخ هذا باه نقدر تجيني سهلة كيفاه نديرها في شعري. نعملها غير قبل ساعتين ولا ما ندوش ونخليها تقعد شوية هكا، نعمل ماساج خفيف لشعري ومن بعد نغسلو. انا في الدوش استخدمت هذا شامبوان تاع فليكس كير هذا، ما فيهوش les sulfates، ما فيهوش sulfate، والناس اللي صابغين شعرهم رايح يفيكسي لكم la couleur. هذا هو. المهم اذا لقيتوه شريوه parce que مليح ياسر. الناس اللي دايرين كيراتين ولا دايرين اي حاجة ما يسحقوش فيها sulfate يستخدموه. Même le prix تاعو والله نسيت قداه، mais رخيص par rapport les shampoings اللي المستوردين هذومكا اللي عندهم تقريبا نفس الفعالية، بصح ال prix تاع هذا ارخص، فهمتوا؟ بدائل تسمى بدائل محليه. عندي حاجة aussi، كي نعمل les masques هذوك ما نحبش نعمل après-shampoing، نخلي شعري طول بشامبوان وفرات. من بعد هنا عندي هديه la crème hydratante هديه تاع ب l'aloe vera، هي normalement éclaircissante le visage تاع Avisoin، mais انا ما نحبش نخدم بها في وجهي parce que خدمت بها مرة قبل و ما عم باليش هكا ما حسيتهاش bien، parce que تبقى في الوجه فيها واحد ال texture دهنية شوية. وليت دركا ندهن بها ال corps تاعي وندهن بها يديا رجليا حاشاكم باه ترطبهم، على خاطر ترطب bien خلاه. وكم احنا رانا في الشتاء عبالكم بلي البشرة تولي تجف خلاه وما تهملوهاش، يعني خاصة البشرة تاع الجسم تاعكم كامل ريحه تجف وتولي تتشقق وهكا. Donc ديما رطبوها قبل ما تخرجوا، رطبوا يديكم ورطبوا المناطق يعني تكون معرضه للجفاف. هذه يعني ساعدتني انا parce que حسيتها في ال corps خير، يعني كل واحد كيفاه. Mais en même temps ما حبيتش نطيشها parce que شريتها، قلت ما كلاه نطيشها. وفيها SPF تاني اذا حبيتوا تخدموا بها، يعني حتحميكم من اشعه الشمس في اليدين وهكا. وليت نستخدم فيها وعجبتني. ومكتوب فيها بلي éclaircissante و anti-points noirs و anti-rides وحوايج ياسر، مخدومة بال aloe vera وبالجليسيرين بالفازلين vitamine A وشمع النحل و يعني مواد هديه كل ما الورد وهكا، مواد تعاون في الترطيب تاع البشرة. نتوما اعملوا غير حركات دائريه كما مكتوبة ورايحه ترطب لكم، ومكتوب لي تبيض وهكا. انا ما لاحظتش هذا الشيء، يعني الترطيب تاعها هو اكثر حاجة اللي تبان. و bien sûr اذا ما استخدمتوهاش هي تقدروا تستخدموا الجليسيرين، ولا كاينه زيوت تاني كيما زيت الجوجوبا وهكا ترطبوا به، بس لازم تغسلوا من وراه، ولا النيفيا ولا اي واحدة. ومن بعد هنا بعد مده من اللي تخرجوا من الدوش ما لازمش تخدموها directement اللي هي déroulants هذوما، خليوهم بعد مده يعني يتقفلوا المسامات تاعكم تاع les aisselles تاعكم يتقفلوا باه تخدموا بيهم، على خاطر اي حاجة تحطوها في الابيطين يعني ورا الدوش directement راهي مادة مسرطنه، على خاطر يكونوا المسامات محلولين وريحه تدخل directement للعمق. تسمى خليوا الجسم تاعكم يبرد وتقعدوا ساعة ساعتين ورا الدوش عاد باه تستخدموهم. ومن بعد هنا كانت عندي لمه خفيفة بينات البنات، وليت لبست حوايجي وغير في الدار برك، يعني مش هكا حاجة واو ولا. عملت شوية مكياج خفيف vernis، وخدمت شعري bien، درت له بسيشوار ومن بعد عاودته بال lisseur. وشوفوا راني نحاول اني شعري اليامات هادية نقص من الهدية les sources هذوما تاع الحوايج تاع الحرارة، بصح ما قدرتش. عبالكم باللي مرة مرتين تجيني عرس يجيني مناسبة، تسمى لازم نخدموه خدمة ملاحة وحاجه هكا، نولي يطيح كلش في الماء. واش درت هداك كامل période كاملة، بصح اني au même temps نحاول نعالج فيه كما شفتوا اليوم. خدمت هذاك القناع يعني تاع الشعر اللي يغذيه وهكا، مرة مرة يعني نعمل في l'équilibre منا ومنا، بصح خير من قبل، parce que قبل كنت ياسر نستخدمهم. درك نقصت منهم شوية، lisseur بابيليس الحوايج دي كل نقصوا منها يا البنات، على خاطر تهلك الشعر والتعب وصح صح صح، يعني de préférence واحد يعمل بروتين directement خير. من بعد هنا واخيرا وصلتني شوكولا دبي، هديه تاع بيفا اللي داروا ضجه يعني والناس كل سمعوا بها. انا كليتها عجبتني، ماشي واو واو واو، بصح خير من الاخرين هذوك، خير من تاع موما وهكا. هديه par rapport les prix تاعها ملاحة، و même ال mélange هذاك تاع ال pistache وتاع هذيك الحاجة ال croustillante اللي فيها الكنافه ولا mélange تاعها مليح. من بعد هنا في الليل بقيت مع شوية تحلقيم، وزد قاعد نتفرج في اليوتيوب. انا نموت على les vidéos هكا. وهذه هي، هنا نكونوا كملنا الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. استنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله، و bye.